الشكل النهائي ديالو كيجي رائع، كيجي زوين. ها هو الشكل النهائي كيجي زوين. الشكل النهائي ديالو كيجي رائع، كيجي زوين. ها هو الشكل النهائي كيجي زوين. دابا هي تعركات العجينه، غنديرو فيها طريف ديال الزبده، غير طريف صغير ماشي كبير، صافي. وغنخليوها تعرك شويه، غتزيد تعاود تعرك، ومن بعد صافي غنخليوها ترتاح. من بعد غندوزو للمراحل الاخرى ان شاء الله. هانتوما من بعد تعجنات كتولي بحال هكا، كتولي القوام ديالها ما قاصحة ما خفيفه، كتبقى مزيانه. من بعد كدير عليها شوية ديال الزيت عاديه، هانتوما شوية ديال الزيت باش ما تلصقش، وكدير لها بحال هكا وكتغطيها بكيس غذائي ولا شي كيس يكون نقي، وكتخليها تطلق على ما تدوز لداكشي الاخر اللي غتقطعي، الخليع اللي غنقطعوه وغنصايبوه. شفتوها هما هي العجينة ملي كترتاح كي كتولي مطلوقه مزيان. انا غنوريكم حيت غنديرهم هكا كبار، ومن بعد عاد غنطلقهم ونقطعهم صغيورين هكا. هانتوما غنديرهم عاود يرتاحوا بحال هكا، وغادي نكمل معكم. هانتوما فاش طلقتها، هانتوما دابا غندير شوية ديال السميده، ها هي هانتوما. من بعد غناخد شوية الخليع هكا، هانتوما ساهلين المراحل ماشي صعاب. ندير شوية ديال الزويته ديال ليدام ديال الخليع، على حسب، شوف اللي عنده الخليع يكثر، اللي ما عندوش يدير القياس، على حسب كل واحد والاستطاعة ديالو. غير هو خصو يكون مفرتس مزيان باش يتخدم. صافي انا غندويه وندير معكم المراحل الاخرى ان شاء الله. ها المرحلة الاخرى، هنا فاش صايبتو درتو هكا مسمن، ودابا غادي نبدا نطيب. ها كنديرو كامل وكنغطيه ببلاستيكه نقية، بلاستيك غذائي ولا بلاستيكه تكون نقية مزيان، صافي. وكنبدا نطيب. من بعد كنقرصوهم، ها نتوما مرحلة ديال الطياب. ها حنا كيجيو رائعين صراحة، كيجيو زوينين بزاف هكا ال goûter للدراري. ولا انا حيت الخدمة ديالي كيبغيوهم صغار، انا كنديرهم صغيورين، ولكن كاين اللي يبغي يديرهم كبار ديرهم كبار. بحال دابا غير لينا انا ملي كنكون بالنسبة ليا غنديرهم من راسي كنديرهمش قد هكا، كنديرهم كبار شوية، ولكن نتوما شوفوا على حسب. ولكن هكا كيجيو شي حاجة زوينة بزاف. ها نتوما شتي كي كيجيو، ها نتوما كيجيو رائعين صراحة. ها طيبوهم، ما طيبوهمش بزاف لان انا كنديرهم في بواطه وكنديرهم في ال congélateur، ومن بعد كنجبدهم بالصحة والراحة. الشكل النهائي ديالو كيجي رائع، كيجي زوين. ها هو الشكل النهائي كيجي زوين.